يومية وحده زعلانة، تحملت شتي تحملت جهالك، يلا برا. يلا. امير ماها تعال تعال تفضل. علاو خطيه، اختك عينها عليك، شلون تطرتها وتتبرى منها؟ يومية وحده جايتني زعلانة واكل وشرب وجهالهن، منين الاخوي؟ خلي روحه. علاوي الاخت يا معزده ويا محاكيه، الاخت عتها محنن وقتك من تقطع بخيتك ربك يعابيك، ومن الشوف اشوف امك عليه. الاخت مثل الخبز ينباس من يطيح، عزيزه ونعمه الله لا تعاديه. اكو تلقى بشر ما عد اخت وياه، وهاي اجناس تصيحات ما بيها.